ألف مبروك لكل جمهور النادي الأهلي، ريمونتادا كبيرة رغم ان الاداء الحكم النهارده سيء جدا. احنا بنقول اداء الحكم واحنا كسبانين عشان بس ما حدش يطلع يقول لك ايه اشتكوا من الحكام وقت ما تكونوا خسرانين. لا، احنا كسبانين اهوت وعاملين عليكم ريمونتادا، والحكم برضو اداؤه كان ضعيف النهارده. الحكم اداؤه مش قد كده، وبرضو في علامات استفهام على بعض اللاعبين في النادي. يعني انا احمد نبيل كوكا ده انا مش مقتنع بيه ان هو يلعب في النادي الاهلي اصلا او يلعب كوره عموما. مفيش خالص يعني، بطيء جدا. رغم ان هو يعني قفل على اخوان الفينا ده بتاع الاخوان بزيرة دوت، ما ظهرش النهارده. بس رتم الاداء بتاع احمد نبيل كوكا ضعيف، الرتم بتاعه ضعيف جدا. يعني المفروض تخليك سريع حتى في الاوت، رمية الاوت انت ليه بطيء؟ انت ليه بتقف وتستنى وتقعد تبص مع ان بيبقى جنبك لعيب فاضي، زميلك فاضي جنب منك، ليه ما بتلعبش على طول؟ فانا مش عارف يعني كوكا ده بيلعب ازاي في النادي الاهلي. يعني انا مش فاهم والله هو ليه بيلعب في النادي الاهلي لحد دلوقتي وليه متمسكين بيه. كابتن عماد النحاس انت الوحيد المقتنع باحمد نبيل كوكا في الفرقه كلها. يعني مفيش لاعب واحد انت مقتنع بيه غير احمد نبيل كوكا. على ايه؟ انا مش عارف، وليه برضو ما حدش عارف. يعني كل الناس اللي بتتفرج على كوره وتفهم كوره وتعرف كوره عندها علامات استفهام عليه. ليه بيلعب يا عم؟ عندنا اصابات، عندنا طب ما تطلع يا عم حد من قطاع الناشئين. ما فيش باك شمال في قطاع الناشئين يعني. ما تقنعنيش ان النادي الاهلي ده كله ما فيش فيه واحد بيلعب باك شمال. مش هقول لك بقى واحد زي علي معلول والكلام ده، ما فيش زي علي معلول. بس يعني احمد نبيل كوكا ليه هو ما بيلعبش في مركزه. احنا عارفين ان هو ما بيلعبش في مركزه. حتى لو بيلعب في مركزه، هو حتى لما بيلعب في خط النص برضه في مركزه هو ما بيأديش. هو الاداء بتاعه ضعيف. ليه الروح دي مش موجوده من الاول؟ يعني في لعيبه النهارده قالت انا موجوده زي حسين الشحات، اسمه ده الاخوان الاسباني ده، المدرب الاسباني ده كان راكنه خالص، كان بره خالص. رجع طلعه تاني عماد النحاس ورجع ولعب يعني حسين بيلعب مش عشان مدرب ولا عشان حاجه، عشان نفسه. يعني ده واحد عايز يقول انا موجود، ماشي يدي. طالما هو بيقول انا عايز، انا موجود وانا عايز العب وانا عايز خليه يلعب. ما هو انت حطها ورقه ضغط على اللي بيلعب مكان. ما هو لما لاعب يأثر لازم بديله يخش، لازم بديله يبقى جاهز. لكن ما ينفعش نركن الناس كده لحد ما تصدق. ماشي يا خلود، ماشي. خلوهم يقولوا بح بقى من هنا للصبح. بح. لا والله يعني في برضو الاداء برضو متراجع الفتره اللي فاتت كتيره، زي برضو ما كل الناس بتتكلم. البدني بتاع اللاعيبه مش موجود خالص. بس النهارده كان احسن. الناس لعبت مروقين عليهم. احنا كفايه روقنا عليهم في الماتش، يعني كفايه الريمونتادا اللي عملناها عليهم يا خالد. حلوه قوي دي تروق عليهم على الاخر. يعني الفريق كسبان وانا مش عارف برضو يعني ايه سبب اعاده ضربه الجزاء. انا لما الكره اتعادت تاني، عادت ضربه الجزاء الاولانيه، انا شايف ان رجل الشناوي على الخط. ايه سبب الاعاده؟ انا مش فاهم ايه سبب الاعاده. طيب انت عدتها علشان مثلا كان في تحرك، كان في الشناوي ما كانش متحرك. طب ضربه الجزاء لما رجع لعبها حساب عبد المجيد، هو مش في قانون؟ مش الحكم كده بيطبق القانون؟ طيب القانون بيقول لو زميله دخل والكره دخلت جون تتعاد. طالما زميله دخل، زي برضه لو كان الشناوي صدها وهو صح، هو واقف على الخط تمام، ولاعيب من الاهلي كان دخل قبل كان هيعيدها. طب انت ليه ما رجعتش عدتها تاني؟ يعني برضه سؤال، ليه الحكم ما رجعش يعاد ضربه الجزاء تاني؟
ما هو زميله دخل، يعني في اكتر من لاعب من الزمالك دخلوا وقت التنفيذ، ليه ما اتعادتش؟ انت مش بتطبق قانون وبتقول اصل رجليه مش على الخط، وانا شايف ان هي رجليه كانت على الخط. يعني انا واحد من الناس شايف ان رجليه على الخط، ومش فاهم ايه سبب اعاده ضربه الجزاء. انا عايز اسال الحكم ده سؤال، انت عدت ضربه الجزاء تاني ليه بعد ما تصدت؟ ليه؟ ايه السبب؟ وهي هل تستدعي انها تتحسب ضربه جزاء اصلا؟ احنا بنشوف العاب زي دي كتير ما بتتحسبش، ولا هو على الاهلي بتتحسب؟ ليش بقى حكم اجنبي، حكم جاي من كوالالمبور، حكم جاي من الهند؟ في حاجه يعني الاخطاء اللي بتتحسب على الاهلي نفس الاخطاء دي ما بتتحسبش برضه للاهلي. ما هو في حاجه برضه يعني، ما هو ده حاجه تخلي العقل يعني يشد. ضربه الجزاء طبعا بتاع النادي الاهلي ما يعني يعني بينتج فرتك بطن حسين الشحات، هو بيشوط بطنه مش بيشوط الكوره. فعشان بس ما حدش بقى من بتوع الزمالك يطلع يقول لك اصل انتوا الحكام ومش الحكام وكسبتوا وعملتوا، لا. ضربة جزاء يعني وطرد اصلا، انا شايفها طرد. ده بيشوط بطنه مش بيشوط الكوره، ده واحد شاط بطنه. الحكم عليه علامات استفهام النهارده في الماتش. هو احنا مش النادي الاهلي ده بعت فلوس للحكم اللي جاي من بره؟ طب هو ليه الاتحاد المصري لكرة القدم ما بيجيبش حكام صفوة؟ هو يعني الحكم ده خد فلوس اقل؟ انت مثلا لما طلبت من النادي الاهلي فلوس الحكم ما دفعهاش؟ لا دفعها طبعا، دافع. انت ليه بتجيب حكام يعني اقل؟ هو حكم كلاسيكو كم مره؟ يعني حكم الكلاسيكو في اسبانيا كم مره؟ انت تجيب حكم، انت دافع فلوس، فقصاد الفلوس دي تاخد حاجه محترمه. انت مش جايبه ببلاش ولا حد جايبه لك هو اللي دافع فلوسه فانت رضيت بالامر والواقع، لا. النادي صاحب الماتش دفع الفلوس وقال لك انا عايز حكم اجنبي، انا عايز حكم من الخمس دوريات الكبرى. ايه الخمس دوريات الكبرى ما فيش فيهم ولا حكم واحد من الصفوه؟ الدوري الانجليزي مشغول، الدوري الانجليزي ما بتلعبش النهارده. انت لو انت اتحاد كوره لو خاطبت الاتحادات ديت بمده كافيه كانوا ظبطوا وكانوا شافوا جدول المباريات عندهم وكانوا بعتوا لك حكم كويس. لكن الحكم النهارده ده يعني انا مش مقتنع بيه، انا مش مقتنع بيه بالمره خالص. يعني ما مش شايفه حكم، يعني عنده اخطاء كتير. بس الحمد لله اللعيبه بتاعتنا كانت رجاله النهارده ورجاله يعني بمعنى الكلمه. يا ريت نثبت على الاداء دوت والرجوله ديت، نبقى نلعب برجوله صح. كفايه النقط اللي ضاعت مننا، نبدا نعوض، نبدا ندوس. انت كده كده يعني الماتش الجاي ده بنسبه كبيره هيبقى اخر ماتش لعماد النحاس. عمل اللي عليه يعني برضو مع ان في تحفظ على عماد النحاس، هو طبعا جه من الدار للنار، هو واخد الفرقه برضو مهزوزه وفي خساره وتعادل والفتره اللي الاهلي فيها ما كانتش كويسه، فهو برضو يعني ايه ظروف لا تسمح. هو مش واخد الفرقه مثلا معنويات عاليه وبتكسب والدنيا تمام معاها فماشي، لا هو واخد الفرقه كانت واقعه. ومع كامل احترامي الشديد لكابتن عماد النحاس، لعيب كبير في النادي الاهلي وكل حاجه، بس عماد النحاس يعني تقيل عليه ان هو برضه يبقى يمسك بصفه مؤقته ماشي. فاحنا لازم النادي ينهي اجراءات التعاقد مع مدير فني كويس عنده رؤيه فنيه عاليه. ما نجيبش بقى واحد زي ريبيرو، انا مش عارف ده كان بيعمل ايه. كل الناس طالعه بتتكلم يعني مفيش، ما كانش في اداء مع ريبيرو خالص. انا مش عارف فتره اعداد ايه اللي عملها ومعسكر في تونس، وبعد ما رجع من معسكر تونس عمل معسكر تاني مغلق هنا فين اللاعيبه كلها؟ البدني بتاعها واقع. انا فين مدرب الاحمال ومخطط الاحمال اللي موجود؟ بيعملوا ايه؟ مفيش بدني، البدني واقع جدا جدا جدا.
ويمكن اللعيبه بدات تقف على رجليها. ها يعني النهارده تريزيجيه مكمل، اشرف بن شرقي مكمل، لعيبه كتير مكمله. احنا في اول الدوري ياسين مرعي اتصاب، كان قبلها ياسر ابراهيم متصاب، كان في مستشفى. يعني انا مش فاهم انا هو ايه حكايه النادي الاهلي مع المستشفى. هو احنا ما ينفعش نلعب 5 6 ماتشات كده من الاصابه قضاء وقدر. الاصابه قضاء وقدر في الاول وفي الاخر، دي قضاء وقدر. بس يعني في اصابات العضليه والكلام ده كله ده قضاء وقدر، بس برضه ما هو الحمل البدني هو اللي بيؤدي لكده في الاخر. يعني لازم يبقى في حمل بدني وتتدرج في الاحمال البدنيه وتجيب اعلى فورمه لكل لاعب من الاحمال البدنيه بتاعته. لكن ريبيرو ما كانش فيه اي حمل بدني موجود خالص. واحد خدعنا بالمعسكر اللي اتعمل في تونس. هو كان بيلاعب فرق يعني ضعيفه برضه. انت ما الفرق اللي لعبتها في تونس ديت انت ما لعبتش مثلا الترجي ولا النجم ولا الصفاقسي ولا يعني الانديه الكبيره في تونس. انت لعبت انديه ضعيفه. فما تقش المعسكر بتاع تونس دوت ان انت كنت بتكسب خمسات وبتكسب وجيت في الدوري مع في الاول مفيش اي انتاجيه. بتتعادل مع مودر، انت بتتعادل مع مودر في اول الدوري، وهو اصلا مودرن كان داخل الماتش بيخبط وبيعمل اول ماتش وسكواد الاهلي وي وفي الاخر اتعادلت معاه وخسرت من بيراميدز وبتتعادل مع يعني ايه ده. وحتى لما كسبت سيراميكا كليوباترا انت كسبه بطلوع الروح. انت حتى لما كسبت الماتشين اللي فاتوا بالعافيه. الماتش اللي فات 3-2 اللي قبله 1-0. الاهلي دخل فيه كميه اهداف كتير ما كانتش بتحصل على مدار الموسم كله. مدار موسم كامل ما كانش بيدخل في الاهلي عدد الاهداف دي كلها. انت لسه في اول كام ماتش في الدوري داخل فيك عدد الاهداف دي كلها. الدفاعات اتغيرت واصابات في الدفاع، ما فيش لاعب بيلعب ماتشين ورا بعض. بس برضه ما هو البديل بتاعه لازم يبقى جاهز. حبيبي ابو سيف، الف مبروك ابو سيف حبيبي، والله وحشني الفرجه معاك على الماتشات اللي زي دي. الف مبروك لكل جماهير النادي الاهلي، ودي خطوه للامام. معانا ماتش كهرباء الاسماعيليه الماتش الجاي، يعني فرقه لسه صاعده، ما يغركش ان هي فرقه صاعده. لا معاهم برضو رضا شحاته مدرب كويس وعارف لعيبه النادي الاهلي، وكان في الاستوديوهات التحليليه ففاهم والكلام ده كله. فانت برضو ماتش كهرباء الاسماعيليه لازم بعد الماتش على طول تكون اعلنت عن المدير الفني الجديد للنادي، عشان بعد كده فتره التوقف الدولي. ما هو لازم المدير لما يجي يبقى في فتره توقف دولي، يبدا يحط الخطه بتاعته والمهامات بتاعته، ويبدا يتعرف على اللعيبه ويتعرف على الكلام. اي نعم هيبقى في لعيبه في مع المنتخب الاول ومع المنتخب الثاني، يعني اكتر من نص قوام الفريق مش هيبقى موجود، كل اللاعيبه الدوليه مش هتبقى موجوده، بس برضه هو هيتفرج عليهم وهيشوفهم من خلال الماتشات اللي هتتلعب مع المنتخب، اللعيبه المحليه، اللعيبه المحترفين اللي عندنا اللي هيبقوا مع منتخبات بلادهم، يتفرج عليهم برضه ويشوف. فيا مسهل الحال يا رب، وخطوه نبني عليها للامام. لازم نكسب برضه ان شاء الله. الماتش الجاي لازم برضه ناخده بمكسب، ما نوقفش عند كده. دي دافع الامام. الريمونتادا اللي انت عملتها على الزمالك النهارده، وان انت من ساعه ما الزمالك دخل الجون بتاع ضربه الجزاء اللي اتعادت كده اونطه في اونطه، هات لي واحد فاهم هي اتعادت ليه. انا ما فيش. انا شفت الاعادات، انا شايف ان الشناوي رجله على الخط. هي بتتعاد ليه؟ ما حدش فاهم. بس بعد الجون اللي جه من ضربه الجزاء بتاع حسام عبد المجيد، انت راكب الماتش. في حاجات خطيره جت عليك. انت في كوره طلعها اشرف بن شرقي، النتيجه لسه 1-0. الكوره دي لو كانت عدت ولو كانت خانت النتيجه بقت 2-0 للزمالك، الماتش كانت اتعقرب خالص. كنت تنسى بقى، لان هم اصلا من ساعه ما جابوا الجون وهم بيدافعوا، ما بيعملوش حاجه غير ان هم بيدافعوا. وده برضو خطأ من المدير الفني بتاع الزمالك. انت متقدم، دوس يا معلم. زي ما الاهلي كده جاب الجون الاولاني، داس جاب الثاني. طالما جبت جون، افضل وقت ان انت تضاعف النتيجه بتاعتك لما تكون جايب جون. لما تجيب هدف انت خلاص، يعني اللعيبه الثانيه بيبقى فكرها اتغير خلاص، بتاع الفريق المنافس بتاعك التفكير بتاعه اتغير، فانت بتضغط بقى هنا. الضغط هنا ده مهم.
ده اللي عمله النادي الاهلي. هو النادي الاهلي من ساعه الهدف هو ضاغط. الاهلي النهارده كان ضاغط، واللاعيبه كانت مش كلها تمام، في لاعيبه برضه عليها علامات استفهام، في اداء برضه مش كويس، ولكن المجمل في روح بدات ترجع. الجمهور يتنيه ورا النادي، ندعم النادي، ندعم الفرقه، ندعم اللعيبه. الفتره اللي فاتت كانت دون المستوى وفي تقصير كتير من اللعيبه، بس يعني الحمد لله اللعيبه بدات ترجع تاني والدنيا بدات ترجع تاني. ندعم بقى لعيبتنا وندعم الجهاز الفني بتاعنا اللي مستمر لحد دلوقتي، لحد ما يجي المدير الفني الجديد، وان شاء الله خير. والاهلي هو معودنا على كده، لكل جواد كبوه، والاهلي يمرض ولا يموت، زي الاسد يمرض ولا يموت. الاهلي برضو النسر بتاعه دايما فوق في السماء، فاحنا لازم نبقى زي شعار نادينا، بنحلق في الافاق، ملناش سقف. النادي الاهلي ملوش سقف، النادي الاهلي طول عمره ملوش سقف، طموحه عالي، وده اللي احنا اتعلمناه من النادي الاهلي، وده اللي احنا علشانه بنحب النادي الاهلي. فريق بلا حدود، طموحه الى ما لا نهايه. مش كل حاجه تبقى على اللعيبه، او مش كل حاجه تبقى على المدير الفني. المدير الفني بيبقى شايل جزء واللاعيبه شايله جزء. في ماتش اللعيبه بتبقى هي اللي متدلعه فيها وعامله، والمدير الفني عمل التكتيك بتاعه وعمل الخطط بتاعته وكل حاجه تمام، بس في دلع بيبقى من اللعيبه. هنا تدوس على اللعيبه، معاك سكواد حلو ومعاك تعرف لازم توظف كل النجوم اللي معاك دي. يعني برضو النادي الاهلي النهارده رغم المكسب ده برضو انت لسه عندك غيابات، لسه امام عاشور اللي يعني ما ظهرش غير حاجه بسيطه، ما كملش ورجع، ربنا يشفيه ويرجعه بالسلامه ان شاء الله. زيزو ربنا يشفيه ويرجعه بالسلامه. انت عندك اصابات كتير، اللعيبه لازم تلعب بقلبها شويه كده، وعايزين الغل في الملعب، تغل في الملعب، مش ان انت تاذي لعيب منافس ولا تعمل له اصابه ولا لا. غل في الكوره دوت ان انت تلعب بروح عاليه. انت النادي الاهلي، انت لازم تبقى عارف ان انت بتلعب في النادي الاهلي، نادي القرن. انت مش بتلعب في اي نادي كده والسلام، لا انت بتلعب في النادي الاهلي. لازم تحافظ على النعمه دي، ان انت بتلعب في النادي الاهلي، وما تصدقش بقى اصل اوضه اللبس، واصل مش عارف امام بقى عايز يعمل واشمعنى زيزو بياخد 200 مليون. يعني انا مش فاهم، هو زيزو كل شويه الرقم اللي بياخده بيزيد، يعني ما تفهمش هو بياخد بعمله ايه، ما تفهمش الراتب بتاع زيزو ده بانهي عمله، يعني عمله ما لهاش سقف يعني ولا ايه، ما تفهمش يعني، ما بتتحددش. ده مش عارف كام، ده خد 80، ده خد 90، ده خد 100، خد 160. لعيب ايه مصري في الدوري المصري يدفع فيه الارقام دي برضه؟ يعني احنا الدوري المصري برضه احنا مش ما يدفعش الارقام دي في لعيبه عندنا. فخليهم هم اللي يقعد يقول لك بقى اصل اوضه اللبس فيها وفيها وفيها. يا عم انت شايف ان اللعيب ده بياخد 100 مليون، طب ما انت تلعب انت كمان علشان تعمل زيه وتاخد ال 100 مليون انت كمان، وتقول اشمعنى. هنا بقى ادائك اللي يقول، مش انت تيجي تقول لي اشمعنى فلان بياخد، اشمعنى زيزو، اشمعنى تريزيجيه، اشمعنى مش عارف مين. إيه طب ما انا كمان عايز عقدي يتعدل، طب ما انا كمان عايز ابقى فئه اولى ممتاز، طب ما انا مش عارف ايه. ما هي الدنيا برضو، ما هو برضو هو مش بيديله 100 مليون دول من فراغ، هو في لعيبه جايبها فري. زيزو ده جاي فري، فالمبلغ اللي بياخده برضو. شوف انت لو كنت اشتريت زيزو ده كنت هتشتريه بكام؟ لا يقل عن 5 مليون دولار. اهو كان متقدم فيه عرض من يوم السعودي ب5 مليون ولا ب6 مليون، ويقعد يقول لك الاهلي بيجيب فلوسه منين، الاهلي بيعمل ايه. انت الاهلي لسه جاي من كاس عالم للانديه 12 مليون دولار، باع وسام ابو علي بحوالي 7 مليون دولار، فالاهلي بيجيب فلوسه منين؟ حبيبي ابو العلا، حبيبي حماده، احلى مسا عليك يا حبيبي، احلى مسا عليك. ف يعني نخلي فكرنا عالي، ما نمشيش ورا انا مش عارف الناس، يعني ناس كبيره سنا كبيره وبتطلع تقعد تتكلم كده في كلام يقول لك عارف في مثل بيقول لك
اللعيبه اللي فيها تجيبه فيك ولا تلهيك الكلام ده. هو عايز يغطي على الكوارث بتاع. انا برضو الزمالك بيجيب فلوسه منين؟ يعني الزمالك ايه البطولات اللي بيكسبها؟ ايه البطولات اللي بيكسبها بتدخل له دولارات علشان يدفع كميه الغرامات اللي عليه؟ زي ما انت بتقول لي الاهلي بيجيب فلوسه منين؟ الاهلي معروف مصدر فلوسه منين. الاهلي بيلعب كاس عالم للانديه، الاهلي بيلعب في بطوله الانتر كونتيننتال السنه اللي فاتت واخد فيها بطوله الثلاث قارات، اللي دلوقتي سبحان الله بقت بطوله دوليه وبطوله عالميه ومعترف بها من الفيفا لما بيراميدز خدها. لكن لما الاهلي هو اللي خدها احنا ما نعرفش ايه بطوله اسيا افريقيا والمحيط الهادي، ولا ما كانتش معروفه. اصل ما فيش حد من الفيفا جه يسلم يا حبيبي. الميداليه اللي الاهلي خدها دي ما عليها شعار الفيفا، عليها كلمه فيفا. هو الاهلي ده فريق قليل علشان يعمل هو هيجيب العين الاماراتي بطل اسيا يقول له لا تعالى نلعب ماتش كده، واللي يعمل هو زي ما الزمالك عمل مع الفريق الياباني اللي كان بيقول عليه بطوله الافرو اسيويه. المفروض اللي كان ماتش يتلعب في القاهره وماتش يتلعب في اليابان، وراح للفريق الياباني قال لك تعالوا خدوا بوكيت ماني ويتفسحوا في القاهره ويزوروا بقى الاهرامات وابو الهول ومش عارف ايه والكلام ده كله، وهنلعب ماتش واحد وخلصت الدنيا وخلاص. قال لك يا عم يلا هناخد فلوس وخلاص، وهو ماتش يتلعب وهناخد فلوس. وانا ايه اللي يخليني استضيف بقى فريق عندي وانا اتحمل المصاريف وانا اعمل؟ هو انت بتعمل وانت برضو زي ما مرتضى في ماتش اليد برضو لما اتمنع من حضور الماتش وقال لو اتحضر الماتش يعتبر كان موقوف، وحضر الماتش وقال لك احضر عافيه ونزل جاب كاس من العتبه، كان جايب كاس من العتبه وخسر فرقته. ان ده النادي الاهلي، ده النادي الاهلي ما بيتقارنش بحد. لو هتقارنه بفرق عالميه، قارنه بريال مدريد، بايرن ميونخ، برشلونه، الانديه العالميه دي. لكن ما تقارنش النادي الاهلي بفرق محليه. تاريخ النادي الاهلي ده ما يتقارنش بفرق محليه. الزمالك لازم يبقى عارف حجمه قد ايه بالنسبه لحجم النادي الاهلي. حجم النادي الاهلي كبير. الزمالك انت ايه؟ انت 14 دوري، الاهلي 45. انت شوف انا واخد كام كاس. شوف انت بقالك حاجه من 2002 23 سنه ما خدتش دوري ابطال افريقيا. انت بتتكلم ازاي يا بجح؟ 23 سنه ما خدتش دوري ابطال افريقيا. بتتكلم معايا ازاي؟ عد النجوم اللي عندي على التيشيرت دي. ده التيشيرت بتاع التاسعه اللي على حسابك، بطوله التاسعه. انا كنت 8 وانت 5، كان الفرق بيني وبينك 3 بطولات. شوف انا النهارده كام؟ 12 دوري ابطال افريقيا وانت واقف عند الخمسه. بقالك 23 سنه ما حققتش دوري ابطال افريقيا. فرحان ان انت بتكسب الكونفدراليه. قلت له ده احنا معانا 2 كونفدراليه ولا مش عارف معاهم كام في الكونفدراليه. الاهلي خدها مره. انا ما بلعبهاش اصلا، انا ما بلعبش كونفدراليه علشان اخدها. انت بتتكلمني عن بطوله الاهلي ما بيشاركش فيها. هو انا بلعب كونفدراليه علشان تقول لي خدتها كام مره؟ ما تبقاش بجح. يعني خليك على قد حجمك واعرف انت بتتكلم عن مين. وما فيش بقى حاجه اسمها اصل جو اوضه اللبس ومش اوضه اللبس والكلام ده كله. مش عايزين نمشي ورا الشائعات دي. كل واحد عايز ياخد كذا ماشي، العب واثبت نفسك. وفي موسم قدامك، موسم كبير قدامك، موسم كامل قدامك، دوري وكاس وافريقيا وسوبر ودنيا قدامك بطولات. العب وادي وجيب بطولات وخليك انت السبب، علشان لما تيجي تقعد على ترابيزه المفاوضات تبقى انت قاعد متمكن من نفسك. انا عملت، انا جبت، انا بلعب، انا ساهمت في بطولات. مفيش حاجه اسمها انا جبت بطولات للنادي. انت بيك من غيرك النادي بيجيب بطولات. من 1907 لحد النهارده النادي الاهلي نادي بطولات. واحنا مش بنشجع الاهلي عشان هو بتاع بطولات ولا حاجه. فألف مبروك لكل جماهير النادي الاهلي. اللاعيبه النهارده كانت على مستوى كويس، نتمنى الاستمراريه ان شاء الله، والقادم افضل باذن الله. والف مليون مبروك لكل جماهير النادي الاهلي. ماتش كويس، ريمونتادا حلوه، عايزين نثبت على الاداء دوت. السلام عليكم.